في وحدتكم قوة، وفي فرقتكم يتشتت الشمل وتضيع الهيبة. أب يختم على مسامع أبنائه حكاية علهم يستفيدون من الموعظة الحسنة. يا سيدي، دع الخيال وقلب صفحات الواقع. صنائع رجال بنوا مجدا وأزاحوا الغمة، جذورهم تشق بطن الأرض صاعدة حاملة معها الصبر والعزم والقدرة. آباء أسسوا بنيانا لا ريح ولا إعصار يهزه. أبناء زايد والأحفاد ما زالوا على ذات العهد وذات الهمة.